ترش عليهم الصونات. يحاولونا. والله. لا يسلمك. إيه، صوني خطره صوني خطره. اهلا. السلام عليكم. أهلاً. كيف راكم؟ لاباس؟ السلام عليكم. تفضلوا تفضلوا. بسم الله. تفضلوا. بسم الله. تفضلوا تفضلوا، مرحبا بكم. السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضلوا مرحبا بكم. بارك عليكم. الله يسلمك. فانا عليكم بالله. هذه والله العظيم لا زارتنا بركة. الله يسلمك. والله لاني فرحان. ولا ما دخلتيش معاه، كي عارفه ما يعرف يهضر ما يعرف يقمل. اش باغي ندير لا طبلو ولا المنديل قال حتى عيط لي ما عيطناش ندخل. سمحوا لي زوج دقائق. تفضلوا شربوا قهوة، تفضلوا ديروا كي اللي راكم في دياركم والله صباح. كن هاني كن هاني، لا تنسربوا. سربي لهم. لا كنسربوا. مازال تعرفي تعرف، مازال تحشميه، راكي في فرنسا. نوضي راجلك ال bracelet راه يدور لي لهيها راه يطير. شو هذا السكر؟ شو هذا السكر والرجال هنا؟ ها بنتك وانا علاه صارقوا ها لا قالت روحي تهضري مع الرجال. tais-toi tais-toi، الرجال هنايا وانتم السكر، ما تحشموش. ها الحاج، طلبوا معايا يا ربي، طلبوا معايا يا ربي، يا ربي ان شاء الله نقعد في هذا الدار. امين امين امين. يا ربي ان شاء الله يشوفوني يقول لك يا مسكين ريح. امين. امين. يا ربي يا هذا مخ. امين يا ربي، الله يكمل لك. امين. الله يوفق. معك ناوي ان شاء الله. امين. هيا نوضي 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 نوضي. يا ربي. فرحت والله انا فرحت. الله يسلمك. لكن كنت بركي الدولار. والله. الخير عليكم. السلام عشيتو. مرحبا بكم. تشرفين. سمحونا عطينا عليكم شوية. لا معليش. سمحوا لنا. رانا في دارنا. الله يسلمك. خير ما جابكم. جيناك على سنة رسول الله، على النسب والحسب، نطلبوكم على بنتكم سي مصطفى للزواج. احنا على كل حال انا شنو غادي نقول لكم، انا ياك في الحقيقة انا وكان ما نجيش نهضر انا ما يا وين. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. ثم قصدتوني بالرب والقلب. ياك قصدتوني على سنة الله ورسوله. انا عطيت لكم لهم المكاتب ربي، انا راها بنتكم وهذا ولدي. لا الله هي ما يخصها والو ان شاء الله الله. يكمل بالخير. امين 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 امين. هو ثاني ولد فاميليا وانسان مليح. باين، الله باين. يجيب الخير بيناتكم. الحمد لله اللي راكم فاهمين دروك، يعني واش هما الشروط اللي غادي يديروهم دروك. الفنيف نحن نحبسوا غير هنا لبنتنا، هذا ما كان. امين، الله يجيب الهنا بيناتهم. امين امين امين. على كل حال شيره يعني زعما عاقلة وناس ملاح. ايوا حتى هو ثاني انسان يعني زين وطيب وحلو. وانسان ولد فاميليا ما عندك ما تقول فيه. ربي الله يجيب الطيب برك، هذا ما كان. آمين. ولا لا سي مصطفى راك فرحان. والله انا اللي فرحان. ايوا الحاجة فهمي فهمي. ها مصطفى وليدي صلي على النبي. صلى الله عليه وسلم الحاج. الشيره مزوجه ومطلقة وعندها ثلاثة تاع الدراري. ايوا. هذه اللي كنت نحوس عليها انا. بعد تفهموا، ماشي غدا من غدا تقول غدرتوني ولا درتوني، راني قلت لك الصراحة راحة. شوف هذا بويا وهذا خالي. ربنا معهم ساكن. والله انا فرحت فرحوا مساكن قلت لهم بزاف. بناس كبر فيه كبر يعني مليح مليح مليح. هو راه خدام روحه، بصح حتى هو حاجة خاصة، حاجة يعني مخصوص في السكنة ما عندوش. علاش ما نسحقوش خدمت، احنا رانا برزقنا، انا برزقنا ويقف في رزقي ورزق بويا ورزق خوتي. هي الحمد لله حتى هو ثاني عندها زهر، يعني زهر كبير كاع، بصح السكنة مغبون فيها شوية. معليش الحاج معليش. هذه عليكم هذه. ما عندها السكنة معليش، يسكن عندنا معليش، يرقد عندنا معليش، يدي بنتنا معليش. ايوا الحمد لله. شولا الحاجة انا ما نقعدش نقارع بزاف. انا اليوم خطبنا، غدوه ولا ما غندخل عندك. ما كاينش مشكل، رانا هنايا نمدوها لك غدوه ولا ما يا غدوه. ما الا بغيت. لا لا خلوها خلوها غدوه ولا ما غد. شولا ما عنديش صوالح غدوه ما غد نجي. صح. شوف شيرة شوف شيرة. لا معليش شتها شتها شتها. طيب كيما تبغي ديرة غدوه ديرة مغد ديرة كيما تبغي العرس، رانا واجدين حنايا كيما قلت لك الحاجة غادي تعاونك ياك. هيا نوضي باش نروحوا نقولوا لها نبشروها. نوضي سمحوا لي زوج دقايق. قهوة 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 والله غير قهوة. والله حشمه. لا ما تحشمش، هذا بالسيف المرة الاولى وهذه خاطرتك الاولى بالسيف تحشم. كفي راه يضب. اسمعي هادو اليومات غادي يدير العرس. هاي صاي كلشي. كل شيء مقلق. زينب. انسان مليح، على بالك انسان طيب. بديت كيس على خيطك زرق وطويل، تحكي داير ولا عينيا؟ زرق بونيرو شعره نيدو. خميش لا ديرها كلها كدير ولا شنو على عينيا، ما تخافيش راني هنا. C'est pas vrai. Ça va؟ Ça va ايمان؟ Ça va؟ لاباس؟ Bien. يا اختي. انا التليفون تاعك طافي. يا اختي غير من نكون نخدم نطفيه. مزيان بعدا ربي جابك. علاش غير الخير شكاين؟ على خاطر عرسي هاد السيمانة غادي نديره. تزوجتي؟ واه. مبروك عليك. المهم انا محتاجاتك، بعد نتلاقوا في Méditerranée. D'accord، في Méditerranée. ايا تبقى على هيا bye bye عمري. سلامه. سلام. الو، مساء الخير شريفه، كي عشيتي؟ كرام الصغار، كي سيد الحاج؟ وعيط لك على ايمان بنتي، واني داير عليها العرس نهار الحد ان شاء الله الى راد الله. وادات واحد مسكين قليل ومغبون وما عندهاش، راكي تعرفي مساكن المغبنه بزاف في فرنسا، رب العالمين طيحها في سعد مسقم. راكي معروضة ان شاء الله نهار الحد. واللي عندها صغار قبضتوا لي، غير اللي عندها صغار واللي عندها صغار ها رواحوا تبردوا. شو هذا من عمي غلي عندها صغار ما تزوجوا ولا تعال سعدها تقلعي لها انت؟ هيا برك انا مشكلة شريفه، روحي ولا قعدي هيا. وعليا على التبشير. حنا ما نقولوش كي يزوجوا بناتهم ويعاودوا نروحوا نحضروا وندوا ال cadeau ونزغرتوا ونرقصوا ونغربوا على المداحات وما نقولوا حتى كلمة. انا بنتي كبروها فيها. انت تاني تعرف تغسلي ما تاع الحيط. سلامتها لله امها. هيا سكتي علينا الله يرحم الوالدين. طيب نجمه طيب. انا تليفوني. غادي يهضر مع شيراك السكتي، غادي يهضر مع شيراك. شيراك ما تعرفش بيه كاع، ما سمعتش بيه. علينا حيا لما شيراك ها ما صميني قبل حزين خلاص ضربويا. الله يرحم الوالدين سكتونا. شكاين normalement تعرفي تعرفي بنتي، ماشي غير بنتي هجاله ولا سعدها طاها حتى واحد ما يسالها، الا عطاك العطا خرج بال تعطي. هيا سكتي عليا الله طلق ونعاود نزيد نزوجها. هيا طيب problème. سكت. Allô, bonjour monsieur Rachid, ça va؟ Très bien. Monsieur Rachid, vous êtes invité, hein? Samedi au mariage de ma fille. Soi-disant ma fille. Ah, d'accord, allez. Soyez les bienvenus, hein? Soyez les bienvenus. Allez, au revoir. ما تخلونيش نهضر مع الراجل. Soi-disant صافي. لا 120 ans. يا اخي الله يطيح. خليني منها هيا نوضي نوضي. شوفي شكون تعرفي انت، شوفي. والله عندك الحق خليني منها. مي راكم طيروا تهضروا عرس من فيكم، تاعك ولا تاعه؟ هاتشو نعرض حباباتي انا، غادي نتكل عليك انايا. الو سميرة، كي راكي دايرة؟ لاباس؟ الحمد لله. وارني عرضتك للعرس تاعي samedi ان شاء الله. مانيش باغي نتزوج الحق، راهم محتمين عليا. ها من عاد مين جابوه؟ البونوس. وارواحي نقول لك، ارواحي انت و la famille، وجيبي جميلة وجيبي حسيبه وجيبي ولا تجيب كاع الفيلات والدوار. واه شي ناس مدايرين رواحهم كي عارفه اللي معايا في الدار هنا مدايرين رواحهم يحكموا فيا زعما يتخيلوا. عاودي حبوك يخليني. هاو الخير دروك راه بهرا وتاه دروك. ها ولي مربي حقه ربي، هذا هو اللي يدير الخير يا وليدي.